عسلامة، مرحبا بكم. اليوم باش نعملو مع بعضنا super gâteau avec des ingrédients simples وبنين على الاخر، حاجة تعمل 66 كيف. قبل ما نبداو فيديو ما تنساوش ال like والاشتراك في القناة باش يوصلكم كل حاجة جديدة. خديت 4 عظمات شكارة سكر vanillé باش نخلطو ال mélange نتاعنا. باش ناخو كاس وربع من السكر، باش ناخو كاس وربع من الزيت، وباش نخلطوهم كل شيء مع بعض. باش ناخو كاس من الحليب، ومن بعد باش ناخو سكرة من الخميرات المرطبات، باش ناخو 2 كيسان من الفرينة باش نضيفهم بالتدريج. بعد كده خديت شوية زهر باش يعطي goût ياسر محلاه، حطيته في الصينية نتاعي ودخلته لل four. هذه بعد ما خرجت من ال four زينتها من فوق بشوية شوكولاتة. حطوا لي في ال commentaire حاجات نعملهم المرة الجاية، و bye bye.